رسميا الفيفا عينات حكم مباراة المغرب ضد فرنسا، والحكم هو الأرجنتيني تيو. هذا الحكم هذا اللي سبق ليه أن قاد مباراة المغرب ضد منتخب البرتغال في ربع نهائي كأس العالم قطر 2022. الحكم اللي صراحة كيتعتبر من أفضل الحكام في القارة الجنوبية، أمريكا الجنوبية. عنده الشارة الدولية منذ سنة 2019. التعيين ديال هذا الحكم ربما كان استجابة للمطالب الأرجنتينية اللي كانوا داروا واحد الجدل بعد تعيين حكم فرنسي لمباراتهم ضد منتخب مصر، وكأن الفيفا جاوبت هاد اللي كيطالبوا بتعيين حكم فرنسي للمباراة ديالهم بتعيين حكم أرجنتيني لمباراة فرنسا. على أي نتمنى خيرا للمنتخب المغربي وأن يكون فال خيرا على المنتخب الوطني.